يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنما نطعمكم لوجه إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. عجب صراحة. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. أجمع صراحة. متكئين فيها على الأرائك متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. Nauta khalis di haulu ya. Jadi pasti mesti bakhamah ajam mereka. Ini au kan au. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. وصل بالساء ajam kan. Saif. ودانية عليهم ظلالها ودانية عليهم ظلالها ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ده بجواب متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. أول طول وزن أول سواء. على الأرائك دابنك يا خجا وزن نرين شبع متكئين فيها على الأرائك. بهذا آخر جوازي من الصوت من الرواية. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ودانية عليهم ظلالها وذللت ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. ويطاف عليهم من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. ويسقون فيها عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا ويطوف عليهم ولدان مخلدون ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا ويطوف عليهم ولدان مخلدون ويطوف عليهم ولدان ويطوف عليهم ولدان مخلدون ويطوف عليهم ولدان ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا صدق الله